برهان مرتي وحبيبتي وضي أيامي، لما يوصلك الجواب دي مش عارف أكون فين. حياتي أو موتي بيد علام الغيوب. الصدر بنتي بعتلك آخر وصية. أيوة بنتي يا مرهان، آخر ما خبيت عنك من أسرار. نظرة واحدة في عين البت هتعرفي كل اللي قاسته المسكينة وأمها الطيبة بسبب السكة اللي مشتني فيها الظروف، واللي عشت عمري كله بحاول أجعلها سكة خير لكل اللي حواليا. لكن الماضي والناس والأيام وقفوا في سكتي زي غلام سدت الطريق وحرمتني من مجرد الحلم بدنيا جديدة. وسط بشر أحبه ويحبوني، وانت يا مرهان الحلم اللي كنت كل يوم أسأل ربنا ما يصحنيش منه عشان أحتمي تحت جناحك الحنين من برد الليالي وقسوة الأيام. خلي بالك من تغريد يا نرهان، تغريد البريئة الطاهرة مش لازم تتحرم من أبسط حقوقها. الحياة في النور، خليها تعيش مع أخواتها جوا قلبك اللي يساع الكون كله. اغفري لي يا نور، افتكروني كلكم بالخير رغم كل أخطائي وذنوبي وكل الألم اللي سببته ليكم كلكم. ما كانش قصدي، صدقيني ما كانش قصدي غير الخير. وصيلي العيال، مع السلامة. مع السلامة يا أعز الناس. كيف جرحك يا ريس؟ أنا بخير يا صرصور. إيه الحاجات اللي أنا حصلتها من البيت؟ قدرتش أهرب منها، كأنها قدري. كل ورايا يلا يا رجالة. مش حظ ولا بخت، خلوا بالكم بالراحة وهم ومهالك. العمر مشوار صعيب مهلوك على هالك. مش حظ ولا بخت، دم وهم ومهالك. العمر مشوار صعيب مهلوك على هالك. أخدت أهلك في حضنك طابور الأهاليب. أخدت أهلك في حضنك طابور الأهاليب.